اتعلمنا في الدروس اللي فاتت اننا لو عايزين ننسخ شكل معين، فاحنا على أداة الموف نضغط كنترول ونحدد الشكل وننسخ الشكل ده في اي اتجاه او اي مكان احنا عايزينه. نفترض ان احنا عايزين نخليه في النقطة دي، هنخليه في النقطة ديت. لو احنا عايزين ناخد نسخة من الشكل ده هنضغط كنترول سي. لو احنا عايزين نقص الشكل ده من المساحة بتاعة العمل نضغط كنترول اكس. الحاجات دي تقريبا احنا عارفينها لانها شائعة في معظم البرامج. لو احنا عندنا السلندر دي وعايزين ننسخها وهي موجودة على اللاير، لما هنحددها كده هنلاقي واحنا بنيجي عليها بس بأداة الموف بيقول لنا على طول ان هي في اللاير اللي اسمه اسطوانة. بيظهر ده في نسخة 2023. لما بنيجي بأداة الموف على الشكل أو الجروب أو العنصر اللي موجود داخل مساحة العمل بيقول لنا ده موجود على تاج اسمه ايه. فلو عندنا اسطوانة زي كده وهننسخها بالطريقة اللي احنا عارفينها، هنلاقي الاسطوانة اللي احنا نسخناها برضو على نفس التاج. ودي جزئية مهمة عشان لو عامل عنصر معين على تاج وبعد كده هتعمل منه نسخ كتير، فالأول اتأكد ان العنصر الأولاني اللي هتبدأ منه النسخ ان يكون على تاج الأساسي، بحيث بعد كده ما ترجعش تدور ان انت تعمل سيلكت على العناصر دي كلها وتخليها على التاج اللي عايز تعمله. من الأول أول عنصر هتنسخه يكون موجود على التاج اللي هتخليه هو التاج اللي بيحتوي العناصر دي، وبعد كده هننسخ حسب المطلوب. لو عندنا اسطوانة زي كده وعايزين ننسخها، بس هننسخها في شكل لا في ملف تاني. هنعمل edit على الشكل ده بس في ملف تاني، وعايزينها تنزل في نفس المكان، نفس المكان اللي هي موجودة فيه في الفايل اللي احنا فاتحينه دلوقتي. لو احنا هنفتح فايل جديد وعايزين ننزل نفس الشكل ده في نفس المكان، من edit هنختار best in place. بس احنا هنا كده نزلنا المكعب، نضغط كنترول زد ونرجع تاني للملف. هنعمل نسخ للشكل ده كنترول سي، وهنروح على الملف بتاعنا الجديد ومن edit نختار best in place. العنصر بتاعنا نزل في نفس المكان بنفس الإحداثيات. وهنا دي ميزة مهمة جدا لو بتشتغل في ملفات كبيرة أو مشروعات كبيرة وبتجزأ الشغل وعايز تشتغل على عنصر معين، بتلاقي النتيجة دي أو الأداة دي أو الطريقة دي مهمة جدا عشان تقدر تشتغل على المشروعات الكبيرة. تشتغل العنصر ينزل في مكانه، وبعد كده لو عندك أكتر من عنصر تنسخهم وتعمل لهم بيست ان بليس في الفايل الأصلي ينزلوا في نفس مكانهم. النقطة دي مهمة جدا والأمر ده مهم جدا. اعمل له شورت كات عندك بحيث تقدر تستخدمه بسهولة وتقدر توصل للأمر ده بسهولة. وطبعا نقدر نستخدمها في نفس الملف. يعني لو عندنا نسخة تانية من هنا موجودة في المكان ده، ونفترض ان الجزئية بتاعة السلندر دي او خليها في المكان ده، نفترض ان الجزئية بتاعة المكعب اللي هنا عايزين نشتغل عليها والشكل ده مداري المكان ده، ممكن نعمل له اخفاء وممكن نعمل قص اللي هو كنترول اكس، وبعد كده نشتغل على الجزئية اللي احنا عايزين نشتغل عليها وبالبيست ان بليس نرجع الشكل بتاعنا. انا اعمل له شورت كات فيقدر الشكل ينزل في نفس المكان بعد ما نكون خلصنا شغل في الشكل التاني.
ده كان الدرس رقم 52 في كورس سكتش اب على قناة جرين تراكس. لو أول مرة تشوف القناة، اشترك في القناة، وشارك فيديوهات الدروس الموجودة على القناة، وشارك قائمة التشغيل الخاصة بالكورس مع أي حد مهتم بتعلم برنامج سكتش اب.